دواء ISOLVON أو المعروف تجارياً أيضاً باسم بيسولفون يحتوي على المادة الفعالة برومهيكسين. هو دواء ينتمي إلى فئة مذيبات البلغم ميوكوليتكس. إليك أهم المعلومات حول هذا الدواء. 1. دواعي الاستعمال. يستخدم الدواء لعلاج اضطرابات الجهاز التنفسي المرتبطة بوجود بلغم لزج وكثيف، حيث يعمل على إذابة البلغم، يقلل من لزوجة المخاط في الممرات الهوائية، تسهيل الطرد، يجعل السعال أكثر فعالية في إخراج البلغم مما يسهل عملية التنفس. يستخدم في حالات نزلات البرد، التهاب القصبات الهوائية البرونشيت، والتهابات الجيوب الأنفية. 2. طريقة الاستخدام والجرعة. المحلول الفموي. تؤخذ الجرعات عادة موزعة على 3 مرات يومياً، ويفضل استخدام المكيال المرفق مع العبوة. البالغين والأطفال فوق 10 سنوات 5 مليلتر إلى 10 مليلتر 3 مرات يومياً. الأطفال 5 إلى 10 سنوات 2.5 مليلتر إلى 5 مليلتر 3 مرات يومياً. الأطفال 2 إلى 5 سنوات 1.25 مليلتر 3 مرات يومياً. ملاحظة: يمنع استخدامه للأطفال أقل من 2 سنين. 3. موانع الاستعمال والتحذيرات. الحساسية. لا يستخدم إذا كان لديك حساسية من مادة البرومهيكسين. قرحة المعدة. يجب الحذر عند استخدامه من قبل الأشخاص الذين لديهم تاريخ مع قرحة المعدة. الحمل والرضاعة. يفضل تجنب استخدامه في الأشهر 3 الأولى من الحمل، ولا ينصح به أثناء الرضاعة الطبيعية إلا باستشارة الطبيب. التفاعلات الدوائية. عند استخدامه مع المضادات الحيوية مثل أموكسيسيلين، قد يزيد من تركيز المضاد الحيوي في الرئتين، وهو أمر قد يحدده الطبيب كجزء من العلاج. 4. الآثار الجانبية المحتملة. قد تظهر بعض الأعراض البسيطة لدى البعض، مثل اضطرابات هضمية، غثيان، إسهال، أو ألم طفيف في المعدة. طفح جلدي في حالات نادرة جداً، وإذا حدث يجب التوقف عن الدواء فوراً. نصيحة مهمة: ينصح بشرب كميات كافية من الماء أثناء فترة العلاج، لأن السوائل تساعد الدواء في عمله على تمييع البلغم وإخراجه.